الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك كان يا سيدي شيخ حجيت عليك كانوا هنجيب القرآن من الأول. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ذلك الكتاب لا